السلام عليكم مربيات ومربو التعليم الأولي، متتبعين ومتتبعات قناة عالم إبداعات أم زينب. اليوم غادي نشارك معكم بعض الملصقات اللي غادي نخدموا بهم في نشاط ذكرى المسيرة الخضراء. هاد الملصقات جاوني cadeau من عند صديقتي مربية حجيبة، وهما ان شاء الله غادي نخدم بهم، وان شاء الله ملي غادي ندير الديكور ديالو نشاركو معكم كيف العاده. اختارت ليا جميع الملصقات اللي يمكن ليها نحتاجها في هذا النشاط، طبعتها ليا مسكينه و لصقاتهم ليا وجابتهم ليا. شكرا ليها، كنشكرها من هذا الفيديو هذا، الله يسر ليها. اللي بغات هاد الملصقات هادو انا غادي نخليهم لكم في صندوق الوصف على الصفحه ان شاء الله، الصفحه اللي غادي نحطهم فيها باش اللي بغاتهم تبارطاجيهم ولا تطبعهم مع تبارطاجيهم مع الناس اللي بغات وتطبعهم هي الا احتاجت ليهم. يلا الى اللقاء، الى فيديو قادم ان شاء الله. تحياتي لكم.